السهل الممتنع، معضلة ما نحتاج وما نريد. يظل المرء طفلا حتى يقدم ما يحتاج على ما يحب ويريد، ويؤثر الأنسب على المدهش والأجمل، ويصبح ناضجا عندما يستطيع التحكم في انفعالاته وإعادة توجيه غضبه من فكرة القوة إلى قوة الفكرة، ويمسي مسؤولا حين يقبل تضحياته ويتناسى حبه لذاته، ويصير شعاره في ذلك: أقاوم ما أريد لأتجنب ما أكره. ينال حظه من الحكمة حين يوقن أن الاختيار الحقيقي ليس بالمفاضلة بين المتاحات بقدر ما هو إعداد مسبق بقرار واع. وغالب ما نريده وتمتلئ به مخيلاتنا هو في حقيقته شهوات مغرية ذات آثار زائفة ومتع مؤقتة ذائلة، لكن ما نحتاجه بحق هو ما لا تقوم الحياة إلا به، ولا يستقيم الأحياء إلا عليه. قد يكون مر المذاق لكنه مأمون العواقب، وكالسهل الممتنع تتلاشى مشقة الحصول عليه بمجرد الوصول إليه. إنه صراع حتمي مع النفس كتب على الإنسان أن يخوضه متسلحا بالجلد والصبر والاصطبار، محتميا بالإيمان واليقين. وتظل المقاومة قائمة حتى يصير ما يحتاجه هو عينه ما يريده، فيحصل القوة بالاستغناء والرضا بالاكتفاء. إن هذا الأمر إخواني الأفاضل من تستمعون الآن هو ماهية رسالتنا في الحياة، وكيفية عيشها، وكيفية التغاضي عن معضلاتها وأشواكها. السلام عليكم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ما خلقت هذا الكون باطلا سبحانك، فقنا عذاب النار.